tout le monde, bienvenue dans cette nouvelle vidéo. هاد la vidéo هي la suite ديال la vidéo اللي قبل منها sur les questions de la boîte à merveille. عطيتكم في الاول 10 ديال les questions اللي كنا جاوبنا عليهم وشرحناهم باش نعرفوا la boîte à merveille مزيان وباش نعرفوا les événements اللي كاينين فيها. هاد 10 ديال الاسئله الاخرين هما تتمه ومهمين. انا اخترت لكم الاسئله les plus pertinentes المهمين باش نجاوبوا عليهم باش نقدروا نعرفوا لا بواط ميرفي. مازال نزيدكم اسئله اخرين فيما لقيت شي سؤال اللي مهم وخاصكم تعرفوا انا كنزيدو باش ندير لكم فيديو. دونك غنكملوا لا سيري ديالنا وغادي نبداو الاجوبه على هاد العشرة ديال الاسئله اللي درت لكم هنايا اللي مهمين وخاصكم تعرفوا هاد المعلومات كاملين اللي كاينين هنا. دونك تبعوا معايا، غادي نقرا كما العاده السؤال وغادي نقرا الجواب وغادي نحللوه انا وياكم. Suivez avec moi, je vais commencer la lecture. On commence par la première question. السؤال الأول كيقول quel est le jour néfaste pour les élèves et pourquoi. Le jour néfaste ça veut dire le jour que les élèves détestent، يعني النهار اللي كيكره الدراري اللي كيكرهوه التلاميذ les élèves ما كيبغيوش واحد النهار وكيكرهوه. شنو هو داك النهار وعلاش؟ مذكور عندنا في لابواط بلي les élèves كيكرهوا لو ماردي يعني الثلاث ما كيبغيوش. pourquoi c'était le jour de la récitation des versets حيت هو النهار ديال العراضه الاستظهار ديال القرآن تيكون بنهار ثلاث عليها تلاميذ كيكرهوا هاد النهار وما عندهمش معاه. داكوغ. لا دوزيام كيستيون كتقول زبيدة مالاد reçoit la visite de quelle femme. يعني مين كانت زبيدة مالاد شكون زارتها؟ المراه ولا لا فوازين ولا زارتها واحد الجاره واحد الصديقه ديالها اللي هي معروفه وعزيزه على لاله زبيدة. شكون هي؟ عيشه. لاله عيشه هي اللي زارت لاله زبيدة من كانت مريضه وهي اللي زارتها بزاف من كان عبد السلام غايب، من كان مسافر كانوا وحده كتمشي عند الاخرى وكانوا كيتلاقاو بزاف. لا troisième question كتقول comment s'appelle l'apprenti du معلم عبد السلام. شنو سميت داك الدري المتعلم ولا الدري اللي خدام عند معلم عبد السلام ولا متعلم عنده ماشي خدام معاه دونك متعلم عنده. شنو سميتو؟ دريس لو تانيو. راه كنا شرحنا هذا الشيء وكنت ركزت لكم بزاف على لي بيرسوناج فواحد لا فيديو درتها قدمت لكم لي بيرسوناج كاملين ديال لا بواط ميرفي وهضرنا عليهم كاملين وعرفناهم مزيان وعرفنا الدور ديال كل واحد شنو كيبغي كل واحد، شكون الزوجه ديالو، شكون الابنه ديالو، الخدمه ديال كل واحد. انا نخلي لكم لا فيديو غطلع عندكم دابا وسيروا شوفوها باش تعرفوا لي بيرسوناج ديال لا بواط ميرفي. راه فيديو قصيره ما طويلاش بزاف. شاهدوها غتكونوا تما عارفين لي بيرسوناج كل واحد والدور ديالو كل واحد وشنو كيدير في لابواط المهمه ديالو. دونك قلنا المتعلم ديال عبد السلام ولا المعلم عبد السلام المتعلم ديالو هو دريس لو تانيو. La quatrième question. Combien de fois cet apprenti venait à la maison. شحال من مرة هاد المتعلم كان كيجي للدار؟ دو فوا كان كيجي جوج المرات. داكوغ. في النهار كان كيجي جوج المرات. que faisait-il à chaque fois يعني في كل مرة كان كيجي اش كان كيدير؟ le matin pour faire les provisions et à midi pour chercher le repas de son patron. يعني كان كيجي جوج المرات. يعني في الصباح كان كيمشي باش يدير لي بروفيزيون سا فودير كيمشي باش يجيب تقضيه لاله زبيده كيتقدى ليها داكشي اللي خاصها. والابريميدي بور شيرشي لو ريبا دو سون باترون. بيان سور وقت الغدا راه كيمشي يجيب الغدا للباترون ديالو اللي هو معلم عبد السلام. هادو هما جوج وقات اللي كان كيمشي فيهم دريس لو تانيو للدار عند زبيده. pour la sixième question كتقول quel projet le فقيه annonce-t-il à ses élèves à l'approche de العاشوره. من قربت عاشوره شنو هما لي بروجي ولا شنو هما داكشي اللي كان ناوي الفقيه يدير وقالها لي زيليف ديالو. كنا شفناها في الريزومي دو شاك شابيتر جو كروا. وي كانت جو كروا لو ميركودي نهار الاربعاء قالوا بلي الفقيه قال انونس ولا يعلن واحد البروجي ديالو ولا داكشي اللي ناوي يدير بمناسبه اقتراب عاشوره. بيان سور غيدير واحد الحاجه اللي هي لو نيتواياج دو مسيد. غادي ينيتوايي ولا غادي ينظف المسيد. هادشي اللي قال لي زيليف ديالو بمناسبه اقتراب العاشوره. هادو هما لي بروجي ديالو ولا داكشي اللي ناوي يدير الفقيه هو لو نيتواياج دو مسيد. داكوغ. السؤال السابع. quelle fonction avait le narrateur pendant le nettoyage du مسيد. دونك شناهي المهمه اللي كانت عند سيدي محمد اثناء
تنظيف المسيد. كان شيف دي فروتور، يعني هو الرئيس ديال لي فروتور، هما اللي كيحكوا ولا كيغسلوا، هو الشيف ديالهم. سؤال 8. Comment l'enfant a-t-il vécu l'absence de son père؟ هاد سؤال مهم، وهاد سؤال خاصنا نكونوا عارفينه وعارفين الظروف ديالو باش حتى لا تحط لينا واحد سيتوياسيون دو باساج، نعرفوا لي زيفينمون ديال لا بواط ونعرفوا شنو واقع في هاد لا بواط. هاد الحدث كان الى ماركي سيدي محمد، كان بقى فيه وكان حزن، كان مرض في هاد الحدث ديال لابسونس دو سون بير، يعني ديال غياب ديال الاب ديالو. والاحساس اللي كان حس به في الغياب ديال الاب ديالو هو il se sentait abandonné، يعني كان كيحس براسو متخلى عنه. abandonné ça veut dire سمح فيه باه، كان حس باللي الاب ديالو سمح فيه وخلاه، حيت هو كان بزاف كان اكرو، كان تري اكروشي ا سون بير، كان متمسك بزاف بالاب ديالو. دونك لابسونس ولا الغياب ديال الاب ديالو باش يمشي يخدم كان خلى فيه واحد الاثار ديال الحزن. بالنسبه للخدمه ديال باه، كنت قلت لكم باللي مشى يخدم في الحقول باش يحيد الزرع، يحيد الذرة، يحيد داك الربيع من الحقول. كنقولوا فوشور، داكوغ. فوشور راه هي مواسونور، راه نفس راه سون دي سينونيم، حيت الفيديو اللي قبل انا ذكرت لكم لو مو فوشور راه عنده نفس المعنى ديال مواسونور، نفس المعنى، سون دي سينونيم. دونك الجواب اللي درنا راه صحيح. que faisait la mère pendant cette absence؟ اش كانت كدير الام في هذا الغياب ديال الزوج ديالها؟ اش كانت كدير؟ elle visite tous les saints de Fès. زارت كاع les saints de Fès، ça veut dire دوك الصالحين، الناس دوك الصالحين. كانت تمشي عند ناس عند بالها راهم كيداوي، وعند بالها راهم كيعالجوا، عند بالها راهم كيحلوا المشاكل، كانت تمشي تزورهم. كنقولوا لهم حنا الصالحين، ça veut dire un saint صالح، انسان صالح، هما الصالحين. كانت تمشي عندهم عند بالها راه كيداوي ولا عندهم الشفاء وعندهم الحل المشاكل. بيان سور هادشي راه غير خرافات، ما كاينش، ولكن ديك المراه مت سيدي محمد كان عندها هاد المعتقدات، كانت مراه ما واعياش، ما عارفاش، كانت كتبع صديقه ديالها، دونك كانت تامن بشعوذه بهادشي ديال الخرافات. هادشي اللي كانت كدير اثناء الغياب ديال الزوج ديالها. السؤال الاخر 10 كيقول que décide de faire les deux femmes abandonnées؟ هنايا les deux femmes abandonnées علاش كيهضر؟ السؤال كيهضر على لاله عيشه وعلى زبيده. زبيده هي مامة سيدي محمد اللي مشى الزوج ديالها باش يخدم، حسات براسها ابوندوني بحال سمح فيها ومشى. لا فهم الاخرى اللي هي لاله عيشه، من تزوج الزوج ديالها مولاي العربي، تزوج بنت الحلاق. دونك هنايا كيحسوا براسهم هاد جوج دو فام، كيحسوا براسهم ابوندوني بحال سمحوا فيهم الازواج ديالهم. شنو غيمشيو يديروا؟ غيمشيو فيزيتي ان فوايون، سا فو دير غيزوروا واحد الفقيه. وفقيه هنايا بمعنى شواف كيشوف، ماشي فقيه اللي كيقري الدراري في المسجد، نو، الفقيه سي ان فوايون، سيدي العرافي، وي. دونك مشاو زاروه. دونك هادو 10 ديال الاسئله مهمين بزاف ولا عرفناهم حتى هما، راه صافي دير عرفنا نص ديال لابواط وعرفنا كاع داكشي اللي خاصنا نعرفو. انا اختاريت لكم من ديفيرونت شابيتر، كل شابيتر خديت لكم منه سؤال. زيدوا هاد العشرة على دوك العشرة اللي قبل من هادو، راجعوهم مزيان وغتكونوا كومسا ضابطين لابواط. دونك بلا ما عاد تقراو لي شابيتر ب 12 كاملين، راه سي با فاسيل وما بقاش الوقت بزاف. راجعوا غير هاد العشرة والعشرة اللي قبل منهم. مازال غنزيدكم دي كيسيون داكوغ اللي ما غيحتاجوش بزاف ديال الوقت باش تراجعوهم ولا باش تشوفوهم. راه الفيديو فيه 10 مينوت حتى 15 مينوت، دونك راه قصير. الا شلنا غير هاد لا فيديو غنكونوا عرفنا بزاف ديال المعلومات على لا بواط ا ميرفاي، خدينا بزاف ديال الطرق باش نجاوبوا الا كان عندنا شي سؤال في ليكزامان. جو فو سويت بون كوراج. ما تنساوش ليا لابوني سيل فو بلاي، واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يوصلكم لي فيديو ديالي من كنحطهم. ميرسي بور فوتر اتونسيون، نتلاقاو فيديو مجي ان شاء الله.